درسنا الجديد أيها الأصدقاء يعالج موضوع بسيط ومفيد، أننا نعرف أن هذا الملف الإكسل ما هو عدد الأعمدة الموجودة في داخله وما هو عدد الأسطر الموجود في داخله. هذه الأسطر البسيطة تعطينا هذه النتيجة. لنرى عند التنفيذ يقول لديك 65536 سطر، تضغط موافق، لديك 256 عمود. هذه البرمجة بسيطة، لديها متغير X متغير Y، تأخذ أرقام وتقول أن الإكس تعطي عدد الأسطر، هذا هو السطر وعدد الأسطر الموجودة في الإكسل، وتعرضها في الصندوق الصغير. أما الواي تعطي عدد الأعمدة وتعرضها في الصندوق الصغير. فإذا رأينا البرمجة بسيطة وصغيرة ومفيدة لكي نعرف الملف الإكسل المستخدم كم سطر فيه وكم عمود، لكي يتم تعبئة البيانات من ملف إلى آخر أو تعبئة البيانات الجديدة. برمجة مفيدة ومهمة، يجب أن نحفظ هذه الأسطر لنستفيد منها في برامجنا المعقدة أكثر. نلتقي غدا إن شاء الله بفكرة جديدة ومبرمجة بأمان الله.